FM، الكلمة ليك. صوتت في التشريعية؟ اي، للنداء. واضح، فهمت. انا كل شيء. واضحه، انا نقول فهمت كل شيء. معناها. C'est bon، صوت للنداء. صوت للنداء. تقولها معناتها ما تقلقش. ما عندي انت حتى اعلاميه. مشكلة. لا لا، ايش نقول لك، فما مشكله. انت هاو المشكلة وين نقول لك، باش نطيحوا فيها. لا معناتها لا، راني نقول لك. الفرق بين l'équation هذه الصعيبه بين انك اعلامية وباش معناتها تديري حوار par exemple أنا قبل ما ولا باش تقول اسئلة للسياسيين وانك متحزبه ولا اخترت لا لا، الحزب انا نتاعك. لست متحزبه، اما في الانتخابات لازمني نختار، يعني كي ندخل البلاصة اللي بيني وبين ربي وعندي خلو. صبعي وعندي ستيلو قدامي ورقة ولازمني نعمل تك على حد، عملت تك. وبعد ما عملت التك قلت شنو هي التك اللي ما عملتها؟ تفقدش مصداقيتك. عملت خاطر النداء. بعد التصريح هذايا راهو باش يبدلوا برشا معطيات. ما يقولوا عندي معناتها حتى مشكلة. ولا يحاسبوك، اي حوار يحاسبوك فيه يقول لك هذه ندائيه تعمل في حوار مع لا لا، par كي exemple. نصوت للنداء مش معناها انا ندائيه. قل لي ما عندك، عندها وضح لي عاد. حتى علاقة وضح الحكاية. لا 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 لا، ما عندها حتى علاقه، معناها نجم نصوت للنداء، نجم نكون صوتت للنداء، صوت مش نكون صوت صوت للنداء في التشريعية ونجم ما نصوتش للباجي قايد. Cap FM، الكلمة ليك.